نصيحتي للأمهات: إذا كان عندك طفلك عنده السعال ولا الكحة ومعها أعراض مصاحبة، دير نقولها لكم، ننصحكم مباشرة المستشفى ولا طبيب الأطفال للتشخيص. إذا كان طفلك عنده السعال ومعها ثاني تسارع في التنفس وثاني التنهد، يسعل والعضلات اللي ما بين عضلات القفص الصدري تدخل وتخرج، يسموه الاتراج انتركوستال، والله اثناء السعال يزرق ولا الشفتين تاعو يزرقوا، والسعله هذه تكون قويه في الليل وما يقدرش يرقد. وثاني الاطفال الرضيع اقل من 6 شهور والله اثناء الرضاعه ما يقدرش يرضع وتقطع فيه التنفس ويحس بالتعب كبير، هذه يروح عند الطبيب من اجل التشخيص، باش هكذا الطبيب يعطيه ادويه في اقرب وقت باش نتفاداو المضاعفات. موش بالشرط يكون عنده حكة تحسسيات، يقدر يكون عنده التهاب شعب هوائية أمراض ربو باش تسببلوش مضاعفات. إن شاء الله ما يكون غير خير. هذه معلومات طبية تفيدكم وتفيد صحة أولادكم. السلام عليكم.